شركة MSI إلى الحين قاعدة تستثمر في اللابتوبات المخصصة للاعبين، ونوعا ما الخصائص والمميزات اللي موجودة فيها جدا قوية، فتلاحظ أنهم قاعدين إلى الحين يبتكروا في مجال اللابتوبات. وعندنا اليوم الجي سيريس، 3 منهم في فيديو واحد، خلنا نتعرف عليهم سوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف. الجي سيريس السلسلة الأخيرة مع معالجات الجيل الثامن من انتل. الثلاث أجهزة اللي موجودة هنا من أنحفهم وأرقاهم، أو نقدر نقول أرقهم، إلين واحد متوسط عادي، إلين واحد دبج كبير، ولكن ما في شيء مو موجود فيه، بل إنه في معالج الاي 9 الجديد من انتل. يعني كل شيء يمكن تحتاجه كلاعب محترف أو حتى كشخص يحب البيسيات بأكمل مواصفاتها، ولكن تكون محمولة. يعني لابتوبات ما يحتاج انك ديسكتوب. هذا وحش، هذا وحش بالوزن، وحش بالتقنيات، وحش بالاشياء الكثيرة، ولكن امتاز عنه الاثنين الاخرين بالشاشة، وبعض الاشياء الاخرى حنتعرف عليها خلال الفيديو. فاول شيء خلينا نبدأ بالجي تي 75 تايتن. جي تي 75 تايتن 8 ار جي لابتوب وحش، يقدم إمكانيات عالية جدا وجودة تصنيع جيدة. اللابتوب يمتلك نظام تبريد الكولر بوست تايتن، واللي يجي ب 11 أنبوب نحاسي يمتص الحرارة من المعالج وكرت الشاشة ويطردها عن طريق المراوح. المراوح تمتلك 29 شفرة نحيفة وتعطي فعالية بنسبة 30% في التبريد. الشاشة 17.3 إنش، دقتها فول اتش دي من نوع TN، بسرعة استجابة 3 ملي سكند، وترددها 120 هرتز. تدعم تقنية الترو كولر 2.0، واللي تضبط درجة الألوان لتتناسب مع نفس محتواك. وبرضه تقدر تشبك 3 شاشات بدقة تصل إلى 4K و60 إطار في الثانية عن طريق منفذ ال HDMI ومنفذ الديسبلاي بورت 1.2 ومنفذ الثندربولت 3. اللابتوب يمتلك معالج انتل i9 سداسي النواة ب 12 مسار بتردد 2.9 جيجا هرتز، ويوصل مع تقنية التيربو بوست إلى 4.8 جيجا هرتز، ويمتلك كرت شاشة انفيديا GTX 1080 بذاكرة 8 جيجا بايت من نوع الجي دي دي ار 5X، ويعتبر الكرت متوافق مع الواقع الافتراضي. الذاكرة العشوائية 32 جيجا بايت من نوع DDR4، والسعة التخزينية تيجي عندك 512 جيجا بايت ل SSD، وهارد ديسك اللي HDD 1 تيرا بايت بسرعة 7200 دورة في الدقيقة. من ناحية الكيبورد يمتلك كيبورد ميكانيكي مضيء من سلسلة الرابيد ميكانيكال RGB من نفس شركة ستيل سيريس. الكيبورد يجيب إضاءة RGB، وأزراره تعتبر أسرع بنسبة 25% مقارنة بالكيبوردات الميكانيكية الأخرى. اللابتوب يمتلك 3 سماعات داينا أوريو بقوة 3 واط لكل واحدة، ويمتلك مضخم صوتي بقوة 5 واط، ويدعم تقنية الهايرز أوديو. اللابتوب يمتلك 5 منافذ USB 3.1 ومنفذ USB Type C ومنفذ SD. برضو يمتلك منفذ الإيثرنت. برضو اللابتوب يدعم تقنية الاتصال كيلر دبل شوت برو. شيء لازم نوضحه انه MSI من عادتها على نفس البيسيات الحواسيب المحمولة انهم يحطوا بعض البرامج اللي المفروض تساندك في الأداء، فاحتمال انك انت تفضل إزالة هذه البرامج للحصول على أكمل أداء من نفس اللابتوبات، وأحيانا يمكن تستفيد من هذه البرامج. فالموضوع يعتمد عليك. فالبلوت وير ابدا ما اشوفه مشكله في البيسيات. وصلنا لمرحله نضوج انه نقدر نشيلها لو ما نحتاجها ونخليها لو احنا بحاجتها، ولكن هم قاعدين يجتهدوا لاعطائك اكمل الاداء من القطع الداخليه. الحين من هذا ننتقل الى الجي اي 63 برضو ريدر. جي اي 63 ريدر RGB 8RF لابتوب يتميز بتقديم أداء عالي بوزن جيد. اللابتوب جودة تصنيعه ممتازة، ويمتلك طبقة من الألمنيوم في الخلف مع شريطين إضاءة RGB على شكل 7 بتقنية الميستيك لايت من MSI وقابلة للتخصيص. اللابتوب يمتلك نظام تبريد الكولر بوست 5، واللي يجي ب7 أنابيب تبريد نحاسية تمتص الحرارة وتطردها من 4 اتجاهات عن طريق المراوح. الشاشة 15.6 إنش بدقة الفول HD من نوع TN بسرعة استجابة 3 ملي سكند، وترددها 120 هرتز. الشاشة تدعم تقنية الترو كولر 2.0 اللي تضبط درجة الألوان لتتناسب مع المحتوى، وبرضه تقدر تشبك شاشتين إضافية بدقة 4K عن طريق منفذ ال HDMI والديسبلاي بورت 1.2. الكيبورد بريكي RGB من شركة ستيل سيريس قابلة للتخصيص، وتقدر تغير طريقة عرض ألوانه من خلال تطبيق ستيل سيريس انجن 3.
المعالج هو من انتل i7 8750H سداسي الأنوية بتردد 2.2 جيجا هرتز، ويوصل مع تقنية التيربو بوست إلى 4.1 جيجا هرتز. كرت الشاشة انفيديا GTX 1060 بذاكرة 6 جيجا بايت من نوع GDDR5. وبرضو كرت الشاشة متوافق مع الواقع الافتراضي، وذاكرة العشوائية 16 جيجا بايت من نوع DDR4. سعة تخزينية عندكم 256 SSD و1 تيرا بايت HDD بسرعة 7200 دورة في الدقيقة. ومن ناحية الصوت فاللابتوب يمتلك 3 سماعات من داينا أوديو بقوة 3 واط ومضخمات للصوت بقوة 3 واط. برضو اللابتوب يدعم تقنية الاتصال الكيلر دبل شوت برو، واللابتوب يمتلك منفذ USB Type-C و3 منافذ USB 3.1 ومنفذ SD ومنفذ سماعة 3.5 ملم. فالصوت حيكون كويس، تردد الشاشة 120 هرتز، وأيضا عندك الستيل سيريس RGB لوحة المفاتيح اللي تضبط وتعدل في الألوان براحتك للحصول على أفضل تجربة وأسهل تجربة نقدر نقول في الوصول المفاتيح براحتك لو تكلمنا على الكالر كودينج. وأيضا عندكم الهاي ريز أوديو، ولكن الصوت لازم يكون أوريجينالي هاي ريز. وأيضا هنا الهاردوير حيدعم تحسين الأداء للصوتيات إذا ما كانت هاي ريز. وهنا لازم أقول آخر شيء إنه الريدر يميزه أيضا وجود المنافذ بحجمها الكامل وبكل الأنواع. فموجود عندك زي ما شفت اليو اس بي تايب سي، موجود عندكم اليو اس بي العادي، موجود الديسبلاي بورت، موجود عندكم الاتش دي ام اي، موجود عندكم كيبل النتورك، موجود عندكم الجهه دي يو اس بيات ثانيه 3 وقارئ كروت. يعني ابدا ما انت بحاجه ادابترز إذا عندك الريدر. وبرضو قيموا احتياجاتكم للمعرفة أو للوصول لأحسن هذه الثلاثة كخيار لكم. نروح الحين وننتقل على طول للGS 65 Stealth. وأخيرا وصلنا للGS 65 Stealth Thin 8RF، لابتوب نحيف مصنوع من المعدن بالكامل، وزنه فقط 1.88 كيلوغرام ومخصص للألعاب. يمتلك تقنية الكولر بوست ترينيتي للتبريد، ويجي بأربع أنابيب نحاسية تسحب الحرارة من المعالج وكرت الشاشة وتطلعها عن طريق 3 مراوح موجودة في نظام التبريد. برضو اللابتوب يمتلك شاشة بحواف نحيفة وحجمها 15.6 إنش، نوعها IPS وتمثل 82% من الواجهة. برضو سرعة الاستجابة فيها 7 ملي سكند وترددها 144 هرتز. وبرضو MSI تقول أنه أول حاسب محمول نحيف في العالم يمتلك شاشة بتردد 144 هرتز. المعالج انتل i7 8750 سداسي النواة ب 12 مسار أو خيط بتردد 2.2 جيجا هرتز، ويوصل مع تقنية التيربو بوست إلى 4.1 جيجا هرتز. كرت الشاشة انفيديا GTX 1070 بتقنية الماكس كيو، يجي بذاكرة 8 جيجا بايت من نوع GDDR5 ويعتبر متوافق مع الواقع الافتراضي. برضو تقدر تشبكه على 3 شاشات عن طريق منفذ الميني ديسبلاي بورت HDMI والثاندربولت 3. من ناحية الذاكرة فحجم الذاكرة العشوائية 16 جيجا بايت من نوع DDR4، وسعة التخزين 512 جيجا بايت من نوع SSD. البطارية في اللابتوب المفروض تعيش ل8 ساعات وتعتمد على استخدامك. برضو الشاحن في الجهاز حجمه يعتبر أقل بنسبة 28% مقارنة مع الشواحن العادية. الكيبورد بريكي RGB من شركة ستيل سيريس. أما بخصوص الصوت فيمتلك سماعتين من داينا أوديو تعطي صوت ثلاثي الأبعاد. برضو اللابتوب يدعم تقنية الاتصال كيلر دبل شوت برو، ويمتلك منفذ اليو اس بي تايب سي و3 منافذ يو اس بي 3.1 ومنفذ السماعة اللي هو 3.5. طبعا هو الستيلث ثين لأنه بالفعل نحيف، و8 ساعات أداء بطارية، معالج الجيل الثامن i7، وعندكم برضو الستيل سيريس كيبورد، وعندكم أشياء هادية ورايقة فيه، فتحسه كذا دلع الجهاز. فتقدر تاخذ هذا الجهاز وتحسه يعني سلسلة البورش من كامل هذه المواصفات. ما جاب لك مواصفات ضخمة قوية هنا وتمنع عنك الحصول على الوزن الرايق الخفيف، السماعات اللي بورتبل أداء رايق. فهذا نوعا ما تحسه دلع وتحسه بنفس الوقت مو بثقيل، رايق جدا. بما انه في هذا الفيديو 3 لابتوبات، ايش رايكم؟ اي هذه اللابتوبات تبولها مراجعة مفصلة بنش ماركات وكل شيء. 3 أجهزة تعرفنا عليها من التايتن والريدن، وأيضا عندكم الستيلث ثين. المواصفات وبعض التفاصيل حطينا لكم إياها في وصف الفيديو. لما نتكلم على MSI ضمانهم ما ضمانهم برضو كتبنا لكم شرح لطريقة الضمان مع MSI إذا أخذتها من الوكيل الرسمي. من نهاية الفيديو كل فيديو إلى الحين MSI أحد الشركات اللي بالذات في مؤتمر CS يحاولوا يطلعوا آخر ما عندهم ويخدموا اللاعبين بشكل كامل في نفس الأجهزة المخصصة، من أقلها حجما
واعلاها مواصفه الى اكبرها حجما. هذا لحظه، تعرفوا لحظه شيء عرض كذا غلط، ما ادري هم الظهر بيزعلوا لو قلت كذا، ولكن من جد تعرفوا الشحنات ذي، مو شحنات يسموها الكاتربيلرز، هذول اللي يشيلون الرمل التراب، شيول. اوكي، تعرفوا لما تشوف شيول مرهم دلع في كل الخصائص يقاوم بورش، هذا من جد بس شكله كذا، بس اداء شيء مو طبيعي ما حد يقدر عليه. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.